السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم جيت نقدم معكم واحد النوع جديد ديال هاد الحريشات بالكاكاو. نتمنى انهم يعجبوكم وتجربوهم، علاش لا. نوع مختلف على الحرشات العاديين اللي تنديرو. هانتوما كيف كتشوفوا جاو رائعين، جاو مفقعين. اي واحد زعما يبغي انه يذوقهم ويجربهم. ان شاء الله بحول الله غادي ندير معكم المقادير كالتالي. هنا واحد شويه ديال الملح، 3 الكؤوس ديال السميده الرقيقه، نص كاس ديال الزيت، كاس ديال الحليب، كاس لاروب ديال سنيده، واحد القشور ديال الحامضه ولا ما كانش ديروا فانيلا، بيضه بحراره المطبخ، وجوج ساشيات كاكاو. وهنا عندنا جوج خمارات الحلوى وخميره ومعلقه صغيره ديال الخميره ديال الخبز. هادو هما المقادير. واحد البول فين غادي نخلطوا هاد الحريشات هادو. وخلاص اللاطه ديالنا اللي اكيد اننا غلفناها بداك بابي كويسون ديال الفران. هادو هما المقادير. المهم زعما المقادير متواجدين في كل بيت. علاش لا ما نوضوش ونجربوهم. صراحه تستحق التجربه، جات واحد اللذه فيها رائعه. هنا كنوضعوا البيضه ديالنا في البول، وتنوضعوا نص كاس ديال الزيت كما تلاحظوا على هذا الشكل هذا. تنتمنى هذا الفيديو انه يرقكم ويعجبكم. هنا غنزيدوا واحد القبصه ديال الملحه باش تهرس لنا الذوق، وتنوضعوا هاد كاس لاروب ديال سنيده. واللي خلاص اللي ما تيبغيش الحلاوه بزاف يكتفي بنصف كاس اولا ربع كاس اولا معلقه ديال العسل. المهم لكم لو شوا في الحلاوه. الحلاوه تتبقى على حساب الناس اللي تياكل الحلاوه واللي ما تياكلهاش. وهنايا تنضيفوا هاد الكاس ديال الحليب، وتنوضعوا هاد قشور الحامض اللي تيعطيوها واحد النكهه واحد الذوق زويون. وتنخلطوا مزيان هاد العناصر هادي حتى تتمازج بعضياتها. وهنايا غادي نزيدوا هاد جوج ساشيات ديال الكاكاو كما تلاحظوا. واللي ما عندوش هاد الساشيات ديال الكاكاو يضيف جوج معالق كبار ديال الكاكاو المر ديال العبار. وهنا غنضيفوا ديك المعلقه ديال الخميره ديال الخبز وجوج معلقات ديال الخميره ديال الحلويات. صافي. وهنايا غادي نبقاو نخلطوا مزيان الخليط حتى يتمازجوا لنا العناصر. وتنضيفوا السميد كاس بكاس باش نتحكموا في القوام اللي حنا بغينا. نبقاو نحركوا على هذا الشكل هذا حتى تيتمزج لنا الكاس الاول، وتنضيفوا الكاس الثاني. هانتوما كتلاحظوا السميده ديال الحرشه اللي معتادين تنديروا بها الحرشه العاديه. صافي. وهنايا تنخلطوا. ممكن تستعملوا حتى الايدي ديالكم، علاش لا. انا النوبه الاولى حتى ساليت عاد درت اليد ديالي. هنايا تنضيفوا الكاس الثالث تدريجيا على حسب الحجم ديال البيضه وعلى حساب الكاس ديال الحليب. انا دابا خدات ليا، هو نورمالمون هاد الحريشات تياخذوا 3 ديال الكيسان فقط، انا خدات لي 3 الكيسان ونصف. كما قلت لكم الحجم ديال البيضه ممكن تكون الحجم ديال البيضه كبيره اولا صغيره. المهم ماشي مشكل الا زدنا اولا نقصنا واحد شويه، يعنينا ميزاننا. هنايا كما تلاحظوا باقي لي شويه، انا غادي نضيف واحد نصف كاس. وكما تلاحظوا غنخليوها واحد 10 ديال الدقائق. راكم عارفين السميده انها تتشرب وتتاخذ القوام اللي حنا حاجينه. خليناها جانبا تترتاح ديك 10 دقائق. وهنا تنجيبوا واحد الطبسيل وتنوضعوا فيه شويه ديال السميده وشويه ديال الكوك. وتالي ما عندوش الكوك ماشي مشكل، يضيف هي السميده بوحديتها. ومن بعد ما غسله يديا اكيد راكم عارفين تنوضعوا هكا كويرات ديال الخليط في يدينا هكا، وتنكوروه على هذا الشكل هذا اللي تتشوفوا. ومن بعد تنمرمدوه في ديك السميده والكوك كما تلاحظوا. المهم الطريقه راها باينه تبارك الله، ما نخافش على العيالات المغربيات الحادقات، هادشي ما يخفاش عليهم وكلهم معروفين بالحداقه ديالهم. والمهم فقط هذه تجربه معكم، ما غاديش ندير شي حاجه زعما ما كايناش. راه الحمد لله انا تنتعلم منكم. هنا تنمشيو على هذا المنوال هذا حتى تنتهيو من الكميه اللي حنا عندنا كامله في البول. وكما تلاحظوا غير الشوفه فيها تتشهيك انك تذوقيها، لحقاش ماشي زعما هاد الحريشات اللي درت بهاد الكاكاو ماشي معتادين اننا ناكلوهم بزاف اولا نشوفوهم. الانسان تيخرج من واحد
واحد العاده تيديرها ديما، علاش لا. وان شاء الله نشارك معكم حريشات بلاكريس ديال الخليع وحريشات ديال الزعتر والزيتون. المهم كل مره غندير نوع ديال الحريشات. وهنايا تبارك الله غادي ما يبقاش الانسان دابا يحير باش ينوض يدير الكوتي ديالو. هذه حريشات توجد في 10 ديال الدقائق، حتى الطياب ما تاخذش الطياب بزاف وصافي. واخا تجيك الضياف زعما على غفله اولا زعما تحيري تقولي شنو نحط ولا شي حاجه، هادو تنشجعكم انكم تجربوهم، غادي يعجبوكم بزاف بزاف. هنا من بعد ما ساليناهم صافي تنحاولوا اننا نبسطوهم شويه باش ملي غادي ندردروا عليهم هاد شويه ديال السميده ونخشيوهم في الفران. هذيك السميده علاش نديروها من الفوق؟ باش ملي تفكع لنا الحريشه تيبانوا دوك التشققات. هذا هو السر في هاد السميده اللي تنوضعوا في الاخير. وتنتمنى ان هذا الفيديو هذا يعجبكم ويرقكم وينال الاستحسان ديالكم وانكم تجربوها. وتنتمنى انكم تابوناو معايا في القناه، علاش لا، فضلا وليس امرا. وهانتم الا لاحظتم من بعد ما طابت وخرجتها من الفران انتم شفتوا كيف جات رائعه وتتشهي انكم تذوقوها. جات زعما هشيشه وجات غزاله، لا في المنظر ولا في المذاق من بعد ما ذقتها اكيد. وتنتمنى تجربوها وتكتبوا لي التعليقات ديالكم. هانتوما كما لاحظتوا شوفوا زعما من الطياب ديالها جا زويون ومن الداخل شوف كيف جات فتيه. وصافي هادشي اللي كاين. وشكرا بزاف على المتابعه ديالكم، وشكرا على انكم تكتبوا لي تعليقات وتنعتذر على التاخير ديالي انني شحال هذه ما خلاص تناشد الناس اللي تيشوفوني، الناس اللي معتادين انهم تيتابعوني. داكشي علاش انا غبرت على شي ظروف وانا رجعت.